واحصد فقط عاقول. او يا مال، او يا مال، يا مال، او يا مال، او يا مال، او يا مال، او يا مال. ظليت يا صاحبي مثل المضيع هلا، ظليت يا صاحبي مثل المضيع هلا، من اقبل على صحبتي، من اقبل على صحبتي، لا مرحبا لا هلا. قال لي زماني، قال لي زمان الردي، الضيم تستاهله، الضيم تستاهله. شربت ربعي عسل وارتووا من منهلي، وارتووا من منهلي. او يا مال، او يا مال، او يا مال، يا مالي يا مال. ما شفت راحة ابد، ما شفت راحة ابد من ناس لا من هلي. طعناتي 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 من دنيتي ترادفن من هلي، طعناتي من دنيتي، طعناتي من دنيتي ترادفن من هلي. واللي وهبت العمر شح وقطع من هله. او يا مال، او يا مال، او يا مالي، او يا مال، او يا مال، يا مال، يا مال، يا مال. اخويا ماجد، شو صافن وقاعد وحدك؟ اقول لك هو مو راح له برجله، اشو كل شيء ما صار، مثل ما راح مثل ما رجع. وانت شو تريد يصير مثلا؟ اي شيء، اي شيء حليم، اي شيء، المهم نخلص من هاي اللغوه، نخلص من الموت والقتل والشوارع المقطوعه. وصاحبك يموت عادي؟ يموت ما يموت. هسه يلا صارت مشاريعك، مو مشاريعك والسياره والقاط والفلوس، وباكر عقبه يصير عندك بيت. عافيه ماجد، عافيه والله. ظل فكر بس بنفسك، وصاحبك يموت عادي، صاحبك يندفن وهو عايش عادي، بس المهم انت مرتاح وقاعد تشتغل. حقه ماجد، حقه، هو حقه، حق الماجد حقه، والناس كلها حقها، لأن جاي يمرون بظرف جديد عليهم، هم معلقين لا هم بالسما ولا هم على القاع. بس قل انا شبيدي، شبيدي، رحت لهم برجلي وانا ما اعرف ايش اقول، وهم ما يعرفون ايش يردون. صدقني ماجد، انا لو اعرف هم ايش يردون كان ما تاخرت. يا جماعة ترى ما همتني الفلوس والمشاريع وكل هالسوالف، أنا اللي هامتني أمي، أمي اللي لازم أسوي لها عملية بكومة فلوس. هسه اللي نفترض دبرت الفلوس، شلون راح أقدر أوصلها والطرق مسدودة؟ صلاح اخويا، انت تعرف ماجد وظرفه، فلا تخليها ببالك. لا يا اخوي على بختك، اصلا انا متضايق من نفسي، انا متشتف متشتف، ما اعرف شو اسوي. وبيني وبينك اختنقت، والموت بعد ما اهتم له، ومليت من كره الناس الي وكرهها الي. انت تصدق اليوم يا الله عرفت ليش هي حاقده علي، ومن كل قلبي ما اتمناها تعيش طول عمرها بهذا الحقد. تحبها؟ مو مهم، بس المهم اكو ناس مسكينة حتى وهي تظلم غيرها، وأماني مسكينة، مسكينة ما تستاهل الوجع اللي بيها. راح اموت ساجدة، راح اموت من القهر. الصلف الحقير اتحدانا واجا للبيت لهنا. ساجدة عينك عين، عينك عين، وطلع سالم من عده، طلع سالم من عده ولا كأنه ما صاير شيء. اتمنى اخنقه بيدي، اتمنى هيجي اخنقه بيدي، بس ما صارت. كله منك عزيز، كله منك عزيز. انت لا خليتني اقتله، لا خليت انتقم من عنده، انت اللي زمتني. ليش؟ اهدي ست اماني اهدي. عوفيني ساجدة، روحي الغرفة. ما اقدر اعوفك بهالحالة. ساجدة الله يخليك، روحي لغرفتك، روحي. راحتك. مسكينة أمالي، الله يكون بعونك، الله يهدي سرك. أم حيدر، نعم استاذ. قولي لي صاحبتك شلونها؟ بعدها نايمة؟ توها قعدت من النوم. حقها، طولناها عليها، سويناها جرجرة. حقها استاذ، ما حد يحس بجراحها. الابو عزيز مصابها مو هي، جندوب قلبها يتحمل وهي تشوف كتال ابوها يفتر ويتقلب بالولايه. هاي انت قلتيها ام حيدر، شفتي شلون؟ هسه ايش قلتي؟ انت تؤمر استاذ، بس قول وانا حاضره. عافية ساجدة، عافية، ايش قد ريحتيني، عافية. هسه الواحد يقدر يعتمد عليك. عافية ام حيدر، اترخص. ليلك كان ثقيل البارحة. هم الناس ثقيل، ولا ثقل منه العيب اللي بيه. العيب اللي بيك؟ ايه العيب اللي بيه. ما صدق انت يرافقك العيب، طول عمرك الزين اللي بيك يسبق خطواتك. خطوة، العيب اللي بيه خطوة واحدة، بيني وبين صرخة ابن آدم خطوة، وراح تبقى هاي الخطوة تلاحقني هم بأثر هم. والبارحة الصرخة من يا صوب؟ عوفك من صرخة غيرك، احكي لي انت شناوي اليوم؟ بلكي القى سيارة واعوف الديرة والهم اللي بيه. غريب انا مو مثلك، انا الهم يهدني، ما عندي عكاز ولا طوف ودك علي. اريد ابعد. شوف قاسم، اذا ما حصلت سيارة ورحت يم جماعتك اشتري ولا تبيع، حكيك ما له شراي. قولي ست مالي شنو رايده مني؟ لا تعوفيني. ما اعوفك، هاي انا يمك، بس انت خليك مرتاحة، وهسه انا اقوم اسوي لك اكل. كل شي ما اريد، لا اكل لا شرب، كل شي ما اريد. خاطري بس على مود الدواء. لان انا اعرف شنو الدواية فما اريد دواء. براحتك ست مالي، وانا هم خلي اقوم اشوف الجهال، انت خليك مرتاحة وتطمني. ليش يا عزيز، ليش؟ ليش سويتني جزء من مشاريعك؟ ليش سويت مشكلتي من مشاريعك؟ ليش؟ ليش خليتني ضحية إلك؟ هاي قرصتك. اقول لك ليش ما بقى ويانا ماجد يتريق؟ اكيد خجلان من سالفة البارحة مو؟ لا، السالفة مو يم الخجل، هو بعده شوية يحس بتهديد، وبنفس الوقت يحس انه انا يم الحل. حبوب حليمية هاي مشكلة الواد بهالوقت، من تطيح بمصيبة ما يفكرون شلون يخلصون نفسهم بروحهم. اي يردون واحد يجيهم جاهز مجهز ويخلصون. يعني انت تقصد انه الولاية الحل يمهم؟ شلون؟ هم ماكو غيرهم. يعني انت لو ما متاكد ما راح يصير شيء كان ما رحت. اي بس اللي متاكد منه راح يصير هواي اشياء. امالي راح يسوي كل شيء حتى تسيطر على كل شيء. اقول لكم ابوي، شو هذا حكيكم كبار، كل شيء ما افتهم، وانا بيناتكم مثل الاطرش بالزفه. طمن عمي اطمن، هي كلها مسألة وقت. الوادم انحكمت بحكمها وراح يظلون محكومين بحكمها. طمني ست مالي، الحل عندي. أنا اللي راح أخلي الولاية كلها تجيب راسها والشمرة بين رجليك. وإذا زلم الولاية ما تقدر تجيب حق المظلومة، أنا خيتك أجيبها إلك. اهلا اهلا، يا مرحبا، اهلا وسهلا. كل الهلا، اهلا اهلا اهلا. ان شاء الله باكر من الصبح تتوكلون على رزقكم. السالفة مو سالفة الصيد، سالفة البيع والطريق المسدود. منطقتنا ما حد يقدر يدخل لها وما حد يقدر يطلع منها. قل لي الصيد وين راح نوديه؟ ابو ود، هاي مسؤوليتنا، احنا راح نأمن الدرب. ست امالي هواي صرفت فلوس حتى الميناء يكبر وتكبر بمصالح الناس، فما معقولة راح نخلي كم عصابة يقطع الدرب. ست امالي راح تجيب جماعة وتجهزهم بسلاح حتى يقدرون ياخذون السمك للمدينة. اللي علينا نجهز ارواحنا للسفره وبس. توكلوا على الله. يا الله مشينا. الله وياكم محروسين. وهذا شايكم. تؤمرني بشي ثاني عم ابو شكريه؟ سلامتك وليدي. صدق نسيت اقول لك، يمكن ما سمعت انت. خير صاير؟ عطية صار مدير الاوفيج مال ست امالي، وداز على الصياده كلهن اللي عنده تعليمات جديدة. بيه الخير بيه الخير، دايج صارت. يلا الله ان شاء الله يهدي الدرب الصلاح يا وليدي. انا هم اقول هيك، اللي ينصلح يفيدنا قبل لا يفيد روحه عمي. عافية، لاعب حلقك يا وليدي. هيك عندنا بخت والمايلات اللي عندنا تنعدل. يا الله شو اقول لك يا عمي، من رخصتكم. الله وياك. ايه كمل سالفتك. وين كنا؟ من طلعت من العيادة والتموا الناس عليك. يا عم انا هاي السالفة ما خلتني انام ليلي. قلت شنو سويته للعالم وهيش فرحت بيه؟ لا شلت حمل واحد ولا حطيت بجيب واحد فلوس. مو انت مسحت الشر اللي كان مخوفهم؟ اي يا عم، وانا هم كنت شر. وتريد الصدق انا كلش ارتاحيت من شفت الناس فرحت بيه، فقلت يا رحيم ماكو احسن من هاي النعمة، العالم تامن بيك وانت تامن بيها. ولما سالت روحي شنو اللي كان لاعب براسي، صار المشروب قدام وحسيت بغلطتي. واليوم انا جاي اسالك. اسال بعد عمك اسال. اللي مثلي يقدر ينصلح؟ يقدر ينصلح، ليش ما ينصلح؟ يا عم انا سوالف التعبانة وبطاله العرق كلهن كسرتهن. ويقول لك الواحد من يريد يدخل قلوب الناس يدخلها بالصلاة. واليوم انا اريدك تكمل معروفك وتعلمنا على الصلاة. اعلمك. ليش ما اعلمك؟ اعلمك وانا الممنون. ها شو تقول باللي سمعته؟ واللي اقوله شي فيه. هم ما اخذوا راينا، هم يردونا نطلع للصيد، واللي يريدوه راح يصير. لو انت عندك راي ثاني. ليش هو بقى راي؟ يقولون اطلعوا نطلع، يقولون ابقوا بالبيت نبقى بالبيت، يقولون ادخل للسجن ندخل للسجن. هسه كون صدق وتوفر حماية ويمشي الحال. ولو قالوا ما يمشي الحال صدقني ما راح يمشي الحال. لا تسأل على الراي، الراي رايهم. لا تفكر ولا تدوخ، اربط نفسك على الناعور وهم اللي يفرون بيك. امشي خويلد. طلعت وجابوا واحد غيرك، وانا هم لو ما جيت كان هم جابوا واحد بمكاني. اللي مثلنا كبار عند نفسنا وبس، لكن عند غيرنا مو اكثر من رقم طايف. مو مهم شخصيتك ولا مهم اسمك، المهم تكمل وياهم. رافقتهم خير على خير، تاكل خبزه وتنام مرتاح، وان ما رافقتهم غيرك يرافقهم. وهاي الدنيا مزاحم، ما لك مكان بولايتهم، واذا قالوا لك لا خبزتك تروح الحلق غيرك. تايه يا ابو كتاب، وكتابك ما بيدرب الله. ايه ام عطية، هذا شو وقت الحكي؟ اليوم الصبح مو رحت لهم انا اخذ البيضات منهم؟ قعدت يمهم، شكو ماكو شلونكم ما لونكم اخباركم؟ الرجال شني ما اتحمل فرطها. يا عمي قلبه طاق، كان يقول احنا راح نبيع البيت ونروح نسوي شارة لابننا بالمدينة. انا هم سويت، استغليت الفرصة وما قصرت. ايه عمي شنو لذة الدنيا، شنو لذة البيت والحلال وابنكم مو على بعضه. شلون هاي الاخبار حلوة؟ اضحك. اي هذا الخبر الحلو، هاي بداية الفرج ام عطية، وردة ام عطية. فعلا بداية الفرج، والباقي نعرف شلون نجيبهم. اليوم ما تطلع منا الا تتغدى وياي. بدون ما تقول عمي، انا هم ما ناوي اطلع، باقي وياك. بصراحة هذا المحامي حيه ركضه، وانت حكاياتك كانت ثخينه وياك، وهو مثل العقرب ما تدري بيا ساعة يلدغك. حافظ الله واللي حافظ الله. صحيح يا عمي، بس الحذر واجب. تريد الصدق انا هم بعد ما اقدر اعوفك بوحدك. يلا قوم وياي. وين عمي؟ انت مو تريد نعلمك الصلاة؟ اي والله عمي يا ريت. يلا قوم نتوضى، ما بقى شيء على الوذان. يا الله قوم. السلام عليكم. السلام، اهلا وسهلا، يا هلا ومرحبا ابن اخوي. استريح استريح. شلونك عم ابو غايب؟ الحمد لله بخير، يا اهلا وسهلا. شاي شاي فاضل شاي. يا اهلا وسهلا، كلش فرحت لك والله، كلش فرحت لك. ما شاء الله من صرت مدير هيبة هيبة، مبين عليك ابن ذوات. دائما اقول فاضل فاضل تعال، مو ابن ذوات؟ شنو عمي؟ هو غير عطية، سمعته سابقته بالولايه كلها. الحمد لله، مبروك علينا وعلى اهلنا، ان شاء الله ما نقصر. حلو، ان شاء الله ما تقصر. انا عندي شغله ويا، قلت بلكي يعني بلكي شنو عمي يا ابو غايب؟ يعني شغلني وياك، يعني حسبة مدير، رئيس مديرين، بعد كيفك. انا اقول له تشرب شاي قبل لا يبرد. طول عمرك ما سقيت بارود، ولا همك لون الشجر من يتغير. حصادك من زرع غيرك. عجب هالمرة. عندك حق يا غريب، بس ما ادري ايش اقول لك. يمكن حكايتك صحيحة، حصادي من زرع غيري، بس كنت اخذه بعد ما اطلب بلساني. الناس اهل البساتين العامرة ما ينطوك الا بعد ما تطلب بلسانك، وطبعا بعد ما ياخذون لسانك لهم. بس هالزلمة قاسم شجرة وحيدة من الصحراء، وظلها يلا مكفيها، وانطتني هاي الشجرة الوحيدة واللسان معقود من الوجع، وما أخذت مني غير بس كلمة الشكر. أول مرة بحياتي مطلوب لغيري. بس هذا اللي مخوفك؟ اللي مخوفني عجاجة وجاي نطبخ بيها، واخاف القاه بنص جدرها. تدانش فكرك اقل من مدير هم اقبل. يا بي. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا قاسم. ما بغايب اعمل، انا اترخص. اذا تحتاج شيء انا بال office. فاضل يبا انا رايح للبيت، عندي شغلات اخلصها وارجع. دير بالك على القهوه. صار عمي ابو غايب. قاسم شاي ماكو. اكيد قال لي لك لا تخليه يدخل القهوه. عود انت صدق تحكي؟ جاي اقول لك شاي ماكو، لان الوالده هسه جايبه الغدا وياها حتى نتغدى سوا، وبعدين اشرب شاي لحد ما تشبع. يا قاسم استاذي كل شيء تمام، تقدر تقول يعني انا وابو دالي حلينا كل شيء وطمناهم على خير، وباكر يطلعون بحر. بس استاذي تريد الصدق؟ ايه، ومنو ما يحب الصدق؟ انا اللي احب الصدق. قل لي شنو هو الصدق؟ كرسي المدير يخبر كلش، يعني الواحد من يتمغط عليه تذ روحه. ايه قل لي. الواحد بليه كرسي ما يسوى شيء. هسه قل لي، هي من كرسي المدير، قل لي اخبار رحيم شنو؟ اوه رحيم الزلمه زين مال الولايه. والناس حابته، ومو بس هاي، يقول لك زافينه بليه عروس. عود ليش بويا بليه عروس؟ هو شنو يستاهل يعني؟ استاذي اقول لك السلابه تارسين الشارع وخانقين الوادم خنقه زينه، اجى رحيم وكفهم لهناك، والعالم قالت رحيم البطل مال الولايه. رحيم البطل مال الولايه؟ دعشني. زين قل لي هسه احنا برايك، انت برايك احنا نقدر نخطب له لرحيم؟ استاذ وعيونه نخطب له، واذا ماطوا يشهرهم شهيره قدام العالم. يا رحيم، ما دام هيك واخبار رحيم حلوه بصحتي. يا الله بيه الخير، بيه الخير ان شاء الله. الله يحفظك يا وليدي ويديم الصلاة عليك. ان شاء الله فاتحة خير. تريد الصدق يا عمي، وانا نويت اغير حياتي فوق حدر، جندو بظل كاسر وجوهكم قدام العالم. راح وليدي، راح. ابن ادم ملك باكر. والرجال للرجال ها اللي يملك يومه، بس انت اذا يومك ملكك راح يذلك، لان اساس الملك هو الحكمة، واساس الحكمة مخافة الله. ولهذا السبب انا اريد اكمل ديني، واللي مثلي يراد له مرة عيني على الدنيا وعلى نفسها، واسترها وتسترنا على حب الله. عافية، حكيك هسه كلش حلو، لا عاب حلقك يا وليدي. انا اللي شفتها امس من الناس عنك اظن راح يمسحون سوء الظن بحياتك كلها وينتظرون منك الخير. والزواج اموره سهلة، انت بس انوي دنو خلصنا والله سهلها. انا نويت يا عمي، والمرة اللي على بالي اظل لو اجت يجي الرزق وياها، وهي البيت وعموده. زين انت مخلي عينك على البنية؟ اي عم، انا ببالي وحده. بالك وحده؟ خوش. ومنو هاي سعيدة الحظ؟ شكرية عمي. والله اللي اروح واسد له حلقة. شنو؟ نسى روحه منو؟ لو نسى شكرية منو؟ يا يمه سمي بالرحمن، هاي ايش بيش تخبلتي؟ ما سمعتي ابوي ايش قال؟ ايش قال الرجال؟ يشاقى وياك. لا ليش الشاقة وياها؟ لا مو شقه هذا، ايه ابن عمها وحقه عليه. بعدين رحيم رجال زين، وحده بوحده شرد السلابه. ايه ذي جثثهم مشمرات بالشارع ابوي. هاي انت قلتيها بلسانك بعد. ايه والله والنعم منه، اخو خيته. وانت النوب وياهم، هو من اللي اخت؟ بنات الولاية كلهن خواته. ايه حاميهن وراد العيلة عنهن. والله خوش، لا خذوه خذوه لكم، انا اعرف شلون اوقف عند حده، انا على المشكريه ياهي. على كيفك ابويا، الرجال ايش حكى؟ حكى حكاية ومن حقه يحكيها، مو؟ والبنية الزينة يا بنتي الناس ما تعوفها. هو صح حكى حكايته، بس انت ما رديته. وقبل ما نسمع ردك بنيتي، هذا الزواج، وهالزواج الحكاية الاولانية والاخيرة تكون بيد البنية، يعني بيدك انت. خوفتني ابوي. افا عليك، شكريه تخاف؟ وابوك شو كنت خلاك ورا ظهره؟ ها؟ واسفه خليتي فاضل وفضيلة يضحكون عليك. ضحكي ضحكي، ها انت طابقه وياهم علي مو؟ ما علي انا. الزمك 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 فضيلة، وانت فاضل طابقه وياها علي. شفت بويا؟ عمي دخيلك. على كيفك شو الولد؟ حسكم عالي والدنيا ليل. يلا ابويا فاضل قوم. يا الله. والله يا رحيم ما ادري شو اقول لك. هو الرجال فسخ خطوبته وياها، والعتبه الزينة الناس تمشي له، وشكريه مرة معدله، وانا رايتها حتى توجهني الكم وتخليني ذخر لاهلي. وانت تعرف دروب الدنيا هواي، وانا تيهم شب احدي، رايتها حتى تمنعني من الرديه. انا طباعه غبرة، ويراد لمره حوك هي تحكمني. كلامك صحيح، وكل اللي قلته حق، بس كل ظنتي خويلد ما يعوف شكريه. هو يقول مسألة وقت ويرد الماي المجاري. المهم أنا قلت اللي عندي وأنت سوي اللي بصالح، وأول وتالي الراي يصير من حق البنية، وأنا في مال الله. الله وياك. شلون كراوي تعبانة. مشتاق لك ابو كتاب. اقعد. اخبارك منقطعة، واللي يسمع عنك ما يفرح. اما هذا صدق فلا يستحق. اقعد اخوالد اقعد، الا اروح الضغط. وين تروح؟ انت تخبلت؟ عوفنا بواد. ما اعوفك ما اعوفك. اقول لك تقول لي تخبلت؟ انا تخبلت له هذا الناقص. ليش هو نسى نفسه؟ لا اروح اذكره. عوفك. عوفك من هذا الحكي اللي ما له معنى، لهذا السبب انا اجيتك. انا خايف، خايف لا تسمع من واحد ثاني وتتهور وتسوي انه مشكلة. مو بس اسوي مشكلة، الا اخلص عليه بيدي. مو من حقك. ابو ود، انت ايش جاي تحكي؟ شنو مو من حقي؟ يقول الحق يمه. يمه اروح لك فدوه، لا تدخلين نفسك بهاي السالفة. ليش يمه؟ مثل ما انت ابني، هي هم بنيتي وعزيزه علي وما سوت شي شين. اقول لك، وبعدين شنو بنات العالم مالها غدر عندك؟ يمه انا يمه كانت شاريتك، انت اللي بعتها، وبعتها برخص بذن الزعابيل والغراب والثلاجه والتلفزيون اللي ظلت عله على قلبك. ذني مالاتي، تبيعهن، تحرقهن، تشمرهن، انت بكيفك، بس شكريه حره. اي يمه اسمعها مني احسن مما تسمعها من الغريب. انت مو زلمتي، من تصير زلمة حر نفسك قول شكريه هي. وفدينك وليدي، وهيك الساعة قولانه وفدينك. سولف لي شنو قصة قاسم وليش ما رديت عليه بالسوق؟ الله بالخير. ابو كتاب ما جاوبتني. انت سامع بالقصة والحكاية والسالفة؟ أنا جايبك على موتن، جاوبني. اللي يسولف بوحده وما حد يرد عليه ما حد راح يتذكر سالفته، والناس يسلمك الله تنقل القيل والقال، وهاي أنا ما ردتها. تدري ليش؟ ليش؟ لأن ما أدري بكل شيء، سوالف كثيرة تصير وما حد يورجنا عليها. اللي يريد من صاحبه لازم يأمن بيه، وأنا شايف كأنك ما مأمن بيه، وصواب راسي ما جاني إلا من واحد من زلمك، أنا عارفه، وتانيت أنت تسولف لي. بس مثل ما قلت لك، اللي يريد من صاحبه لازم يأمن بيه ويخليه يدري بكل شيء. لا أنا غلطان. غلطانة؟ شلون غلطانة؟ ما أدري أم حيدر، ما أدري. صلاح وقفته قدامي، وذاك الصلاح اللي أعرفه كأنه ما متغير، يحكي تحسيني أبد ما حاس بالذنب. أنا أعرف الصلاح كلش زين، كلش زين أعرفه، ما يقدر يضم إحساسه أبداً ولا يضم حزنه. وأنا هم عرفته هيك، بس أبوك الله يرحمه. أبوي؟ لا، أبوي كان واثق كلش إنه صلاح اللي اتصل بي. اللي سمع أبوك مو أنتي، واللي يعرف من اللي اتصل هم أبوك مو أنتي. هذا حال الدنيا، اللي تعرفينه شيء والصدق شيء ثاني. صعب، ذول عمرهم ما حد طق الثاني، وعمر بيوتهم ما صارت اثنين، وحتى لو يردون ما راح يقدرون. والحل؟ الحل اخذ من الصوبين وطق الصوبين. هواي زلم هنا وهنا يبيعون ذمتهم. حكيك معقول. مثل ما قلت لك، وتاليها الما يقتل يعم على اخوته، وبهالحال هم راح يصيرون اثنين. وكان هم ما يغيرون ثوبهم، باكر عقبه ولدهم يتغيرون. والحكاية مو حسبة يوم وليلة، لا، يراد لها وقت، ومن تصير راح الكل يريد سلاح، والكل يجيك ويطلب منك، واللي تنطيب يمنتك تاخذه باليسرى. فاهمني؟ انت فاهمني يا ابو كتاب. حكيك بوجهة نظر، عافية عليك. انت صدق محلل خبزتك، انت كلش كلش. عمي. ابويا. ولو انا رحت بدون ما اقول لك، بس قلت اروح اسبق للسالفه، خاف باكر ولد عمي يقولون ها رحيم خلانا ورا ظهره وراح، هو ما بيها شيء. لا وليدي ما بيها شيء، بس الحسبة مو يمي، هاي يم بنت عمك. هذا حق الله يا وليدي، انا لا اقدر اجبرها ولا اقدر اغصبها. حق يا عمي، بس انا هم ابن اخوك ولا حق عليك، وانا ما عندي غيرك بس انت والله، واريدك توقف وياي. يصير خير وليدي، يصير خير. روح استرتاح عند اهلك، روح. اودعناكم. في امان الله عمي. في امان الله. والله انت مطول نفسي وياه، شاكت له وفضيته. وليدي هاي السالفة وراها حسبه كبيرة، بس شنو هي ما ادري. حسبه شنو؟ ما ادري ما ادري. مركبها وانا من البصرة جانا، جايب حبيب الروح أدنى أمانة، مركبها وانا هوانا من البصرة جانا، مركبها وانا من البصرة جانا، جايب حبيب الروح أدنى أمانة، مركبها وانا هوانا من البصرة جانا. لك عطية؟ نعم استاذ. لك هذا مو رحيم؟ ايه هذا رحيم. أنا مركبها وانا من البصرة جانا. خوش تلعب جبر. عندك ساهل. هسه انا عندي هذا بير، تمام؟ هذا بير عندي وهذا بير وهذا بير. حلو؟ اسحب. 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 مركب هوانا من البصرة جانا، جايب حبيب الروح. صوتك ولك يا وانت ولك. هي انا عطية، ايش بيك؟ امشي. جابك هنا عطية؟ شنو جابني؟ ايش بيك؟ تعال وياك. ولك انت ياهو. ولك عطية عطية، انت خبل؟ ولك انا مو خبل، بس انا روحي ما دليتها بعد. اقول لك ها انت راح تبقى هيك؟ لا هو انا شبقه وين؟ هو انا غير كون ادل روحي حتى ابقى. رحيم ها لا تظل تهذري، امشي خلينا نفوت جوا ونحكي. هاي عود انت السبع والمنطقة خابصنا بيك. رحيم ورحيم. كذب والله كذب، انا اكبر جبان. يلا امشي. وين امشي؟ اوقف. اقول لك هو انا وين غير كون ادل شلون امشي؟ ايش بيك رحيم؟ تيهت رجلك؟ تيهتني والله ما اندلهن. يلا امشي امشي. لا يطيق عطية. ابا بس اسكت وامشي. اخ يابا خليني بعد، خليني بعد، ما بي حيل بعد، ما اقدر. ولك تقرمت، ولك هاي المرجيه منك عطية. طبعا انت صدق جبان. هاي عود المنطقة كلها تسولف بيك، وهذا رحيم زلمة الزين، وهذا جر ذيب من ذيله، هاي تاليها اهم وداك. صاير شي وياك وانا ما ادري؟ يعني انت ما تعرف اللي صار؟ جاوبني، اكو شي ضامه علي؟ شنو نسيت طلعتنا الاخيرة؟ قصدك هذا الزلمة الشايب هو ومرته؟ اي هذا الزلمة الشايب هو ومرته. هذا الزلمة الشايب هو اللي راح يفجر لي راسي، عبالك بسمار ومدقوق براسي، واريد راسي يتفجر حتى ارتاح واخلص. صارم؟ شو تسوي هنا لك؟ أنا مو قايل لك لا تجي لهنا نهائياً؟ أدري، بس أكو شغلة لازم تعرف فيها. هسه جاي تهدد وضعنا، واحتمال تهدم كل شيء. صاير؟ شغلة منصور. شبيه؟ أنا مراقبهم من زمان. ورا مهمتهم الأخيرة وضعيته وايد تغيرت، وحسه مخنوق، وأنت تدري اللي يختنق جاهز يصرخ، وصرخته تفتح علينا هواي عيون. منو اقرب واحد له؟ عبد الله. عبد الله، خلي عبد الله يشوف شكو عنده، خليه يراقبه ويجيب لنا اخباره. تامر. فهمت؟ تامر. يلا روح. تامر استاذ. شوف منصور، الحكي اللي حكيته هسه دير بالك يسمعه واحد ثاني. ودموعك هاي اللي جاي تنزل ما اريد اشوفها بعد. ترى ذول يعرفون كل الزين. العين تبكي ما تحرسهم مثل ما يردون، والضمير اللي يصحى بموتهم، وبس يعرفون ضميرك صحى طلقة بالراس الك ولضميرك. اصحى اصحى منصور. يعني الله يرحمه. هاي كلها على مود حضرتك، على مود تنعم بالعش الزوجي. الرجال عرف شغله على مودك. هسه اللي يشوفه يقول صدق، بس يلا مصاب قوم عند قوم في الخير. ما اقول لك ايش وقت ويمتى. حومي كل شيء بوقته حلو. قل لك ما دام هيك طقطق له طقطق له شوي. هسه صدق وقتها. طقطق له عطيه. يلا سمعني شوي. روح عطية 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 عطية. لا يا خوي يريد سويك، لا يا اخي ريحة السيب، قتل غدا تشريب، لا يا اخي ريحة السيب. ما عندي شيء انا. يلا انا رايك. يلا يلا. عبد الله تعال وراي اريدك. كمل يا معودي كمل. لا العب هاي. يلا العب. تعرف هاي شنو مو؟ واكيد تعرف احنا شو نسوي بيها. عبد الله ليش تكون انت الثاني اللي ياخذ ابرتنا الاخيرة؟ عبد الله احكي لي منصور ايش بيه؟ احكي لا تضم علي. عبد الله عبد الله مو قلت لك هذول يراقبونك؟ روح منصور عوفني. فهمني شنو اللي صار. عوفني حبيبي لا تضيعني وياك. ها قاسم هاي انت هنا؟ ايه هنا. وين اروح لعد؟ من باكر تعوف الولاية، من كل ولاية بدها تعوفها وتطلع. قبل لا اطلع لازم اعرف. ايش تعرف؟ حكايتك. يا حكاية؟ انت قلت لي راح يجي يوم واسولفها لك، وهسه تريدني اطلع وما ارجع بعد. يعني ماكو غير اليوم. شنو سالفتك يا ابو كتاب؟ يا مالي يا مالي. من اقبل على صحبتي، من اقبل على صحبتي، لا مرحبا لا هلا. قال لي زماني، قال لي زمان الردي، الضيم تستاهله، الضيم تستاهله. شربت ربعي عسل وارتوى من منهلي، وارتوى من منهلي. او يا مال، او يا، او يا مال، او يا مال، يا مالي يا مال. ما شفت راحة أبد، ما شفت راحة أبد من ناس لا من هلي. طعناتي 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 من دنيتي ترادفن من هلي، طعناتي من دنيتي، طعناتي من دنيتي ترادفن من هلي. واللي وهبت العمر شح وقطع من هله، ويا مال.